مع قناة خنفسة إليك مضاد حيوي طبيعي يحميك من التهاب اللوزتين، التهاب الحلق، الكحة، السعال، تنظيف الرئة، وكذلك تنفع حتى بالنسبة لتقوية المناعة خاصة فصل الشتاء ضد أخطر الأمراض. الوصفة الصالحة للكبار والصغار: سنحتاج إلى كركوبة ديال الثومة كما تشاهدون معي، أو فصوص من الثوم، نقوم بسلقها. بعد ذلك نأخذ كمية من الثوم نمعكها، مثلا إذا أخذنا فصين من الثوم نضيف إليه ملعقة صغيرة من العسل، ملعقة صغيرة من زيت الزيتون، وبعد ذلك نقوم بإعطاء الطفل الخليط في المساء. أما بالنسبة للكبار نستعمل 4 فصوص، لأنها فعلا أحسن وصفة مقوية للمناعة وتخلصك من الأمراض.